ايتما سويتما السلام عليكم تمنيح ان شاء الله غير يقاقك نيوم مليح نهاركم تشارك المخمر كيخ المخمر طاس كمي وهكيغ نهار كيخ ناسيكم هذاكم تشارك خفاي دا سبحان الطاس ما شنو البونجي شنا قلت غاو شي حنجان نهار كي غاس نقولتي المخمر فهم ديك هذه الطريقه النص بسم الله غاري ازين كيلو فارينه ازين كيلو نسميد ازداد زين وزين غاري 60 غرام الزبده 3 طنجين الخماره طنجه نجمرح طنجه طمقرانت نمشي سقان تمن طحارشت تمن تيت ان فري تمن طحارشت مروغاكم شك مثلا طنجه نسكاني تمن نورمال تا زينت الخماره اكس ميمن 500 700 غرام نشفي الشفي داس يحمى 700 غرام غاري هذا سكختر تنطن جايين الخماره هذا سكختر جشتام قرانت انت من طحرشت من بعد افرغ باش سقان وني نمرح خاصك تختار زيت تشيخت نتنيك السفان الزبده غتكخ من بعد حتى غتخاوض من زوايا غتكخ الزبده يتزدا ما شنو خاوض النص يتزدا ما شنو السفنج مسرم السفنج البلديه مني سنتق يتزدا مني خصوات كنت بغي قصح نشقي شتي 700 غرام او شفاي يمكنش انت شتي قطاي يمكنش انت شتي الكره مش ميغا كل فارينه ما مشيت السمن مش خاص السمن الناس شات خاوض شويه من سوفوس واحد وزما خشات كخي ماشي نايتك مرات زمان تست كنت سوفوس عادي ما شنو السفنجه مسرم مرا وغاش نتبو ماشي مرا غا كنت ماشينا قصاص انت ماشي ناش نتك كنت من بعد رخات شتي خدي ماشينا حيت غاريبو جديد هاي كنا سوفوس فوسي يتقسي شويه تخاوض خزاي سواها وزما خكتا صافي فايده سبحان الله تسويت ما تمني ان شاء الله تجرب نتسني عماس وتجرب نفس الطريقه حيت المخمر ديس الطاس الطريقات ديس الطريقه حدي تقول سوامان حدي تقدر تستعمل الدجاج حتى الطاسني ديس الطريقه باش بارطاجي ديك كيش الطريقه من زيت الكيخ خربي سقموات كيخ نهار ناس الكيخ كيش انت شاركه ان شاء الله شنو تعجب ما يعجبش نتو ديت التونشاج نتا يجام صافي قاش التسويت ما كردي ماشينا قيم تخاوضي طارمي تورن تحت طارمي ديت تكون مليح يعقب يا خو ويرسقشا تورن كاع شو تنزل تشمرت باش يرسق في السن حيت وليت عجبني تيري السق دمنيك في السن قد صافي روخا السمخه مانيوان دي مقراج مانيوان ادك خشتني اشتبانيوت نغنيت باش تسخني خصاص ندوك فارن تري حما شويه 30 دوغري يعني كنت خاصه واش نشكاش تصفى تا مزيان يركاشيني نشقطن تا مزيان تا مو تري تصفى ايوا صافي ما ريعش باش نتعافى كنت تنتشا بارطاجي ندخل الاصدقاء نشنت مره مره تخسنت عاودي ما يعجبش انت جام سبوس بلو مره واش تعجبك انت واش تعجب ماشي كوريجين ما نسيت تعجبن مهما فهمتي دغ القناتينو مرحبا بك كنت شات انت تفوس شنج نخس فوس سبحان خويا حرير تتفاصل فهمتي دغ القناه بارك الله فيكم شكرا عافاكم يتمسوا اسمه دي فان مره اقوم يجوا خاص جا 25 مينوت عقب غدغاس وفيه اسم ما شاء الله تبارك الله روخا اتقسخ از الصفخ خرقاز از الصفخ خماراني دايس اتقسخ ابخا قسيس كني تكس مش صغار كنت كوريجين مشي سنا ديك المخمر الناس وضا مقران تشني في التيب قرانين سوا تيبي بحين تيحلوشين سوا كوريجين تكختي تشني فين عادي مويا يمكن ديس نتشا 100 غرام يشتن صافي نقاش نتز الصفخ خرقازني مره كيخفارينا ما شويه رسخك في السنتوراتا اتقسخ تي ماصم تي مزيانين حيت كنا عملنا ميرسس ديك شان قلتي حنجان مطوح نزيلي كل مره غامي حنجان وبليجي ميرسس نتقد قلتي نسوجز من غشن صافي اقا تجمع خمين تربوزين امين فارينه وخص فارينه عادي سوا مش سقان تيب 55 نيخ 45 نيخ سوف فارينه 000 نيش نيو زيت فغبوغ رمي شنا يغاتو تجي طمو تخزشن مش سقان نجي نوازو صافي
صافي غنقاش نتا سويت ما قصخت نتا مني غير دازت نتا 100 غرام يشتن نتا 150 غرام دريخت نتسمنديتش بعد خاص نتعاود يجي 10 مينوت عقب غاسنت باش يعدر نتا نتقارص خصيتو حيت وي تعجبني تري من غرومي تعقب دغا يخف الناس خصها تقارص لي جي غابي توار انت تفيك وحدس ويسي حرشه صافي غنقعقب غدغاس هاديك بلاصه باش هاديك خرشي غدا تقارص خرشي غدا تعجبها ريب دار شي غدا تقارص خاص شي غدا خاص قارص خابعه حيت ميمي كيخص نتيبي بحال نتا مزيانين باش يعذر نتا خاص نتك الزبده خاص نتك ثمنتني خاص نتك نتمناش نتا يعجبان صافي نقص نتقرص خاميين يتمنى ان شاء الله يعجبناكم منكم تقيق تعجبي ميدي تجيب كومونتير تلقى مايقه فيديوهات من خزري ثاني تعجبنا وام تكملي غوساتينو عافاكم يتمسوا بارك الله فيكم شكرا صافي عاود روخا تزرخ خاص يجي عاود يجن 20 حتى 25 مينوت غاز تعقب عاود اي غنخدم هذه حما تعقب خاص صافي غنخدم ني حما كيخدي حما عقب غدغاس روخا انت جاخ عادي الا انت دهن شويه الزبده ما واش نتبو الزبده دهن نتسز متري تكون خدامي خصها نخدم هذه نقص يخصو تري بغاس مسياطس باش غاس تيزات مسي غادي القيمه داخل يتمسر ساقي دا نشكي غنخدم المقره غير المقره دي قد تجي خسر مانو صافي ديك المقره دي كنت حطيتها نيخو كلشي تنا على حساب من غاس صاصختي ديسامين سرشيغ حيت نشقر سخت خرشيغ ويتعجب تقرصخت من ديت شازي ماري السق شازي مارات ولا انت الشغل حسنا السنه دي مندا صافي من ما خص ترانكيل وهي غريشه صافي كي خشوت الزبده يسنقص غاسيلو غاز ادهن خت الزبده اتحرشخ سنقص غاسيلو غاز كاسيم السيدروست باش تنقصها خوال باش ديالي يقام شنو البونج هذا خير يتمنى ان شاء الله داكم يعجبها يتمسوا ما هاكا ومتواريت تمشي ديوسا يوزد دوغي ذا زكواغي الشنا ذا سبحان يخصص له غازالي نقص وصافي يشارك خنتي ديكي دوم وصافي شارك ديكي دوم غير من نسنك غير حنجاني قوتي وصافي حيت هني تعجب سنيك نيتيلا نش غير تخص تمنت الزبده نان ماشي كون هذا هذه الزبده اللي غا حاجه يجنتي زدني غير غا بوتو زونطا ديك شان قوتي مو عشي صافي لما ديت بدار شويه ماشي انا ويقيم حد واسن ديت داتني شفاي نخدم وراكم باش في قمامان يتفط كيف صافي بنادم ما دي ساقه لو قلت الناس خصها جست تكسن ترعق زين باش تغيقن وصافي على ملي خدام عاود مره غاسر عكزان وجدي في قمين ما غاسيت دات وزما بودي والو واخا تبارك الله كل شخص يوتيوب غير نكسيت لي غوسات زي يوتيوب صافي واخا ما نجيش تخنيش تمغاث خربي زقامي هكيتي غيرتي فايدي الناس كيش نتشارك خص مزيغ بوركوا با كيش نتشارك خص مزيغ تو ديس بو المشكل بنادم دي تشارك على حسب مني كاع يكسيت الخبره وزكوات ورانت ما شاء الله صافي غير خاصو الزبده خاصها الزبده عادي حما حتى تفضات جات كحنا تفضات من غاس وحدك خاص الزبده عاد تحمى ايكواتاي روخا قد مخمر يتسميمي يعني خاص تمتينات على حسابنا من ديني وصافي ايوا صافي قاش نتا سويت ما غير خاص باش سقان الزبدايين مره يمين الزبده مشه وتجيبو مارغارين نخينات خاص تري الزبده مشه وصافي غادي تم نطحر شطاسيل الشطوار انت ماشي كنا تكختيتو تكختا مره يتكزيس قلتي غاشي صافي غيرتي تخسامين تنسوي كواتاي يوزدا سبحان الطاس غير ثلاثه وات مزيانين حيت حنجاني هني ثمنت وسنت جيبشا تعجب سنيك نيتيلا غير كيسي جن كاس نواتاي سنعنع ما شاء الله يوزدا سبحان الطاس تمني ان شاء الله يتماسو يسمع التجارب ما تجربوا تفاوم جميد كومونتير جميد جيم ابوني مغا غوستي تيليفيال باش سقان جارس ناس كوغني سوا دايم مخاص باش من ما يساوم من ما استخراكم ديال الجديد
يقمس لا سونات نيت سونان باش راكم تصونا من مسا صدعكم دياول كون تبارطاجي دي كيلو من تقخ زعما ماشي كاع ما شاء الله تبارك الله زعما ماشي كاع شنو البونج هذا خرت ولا ماشي ديوسا حيت متريق غا مش حاجه تصبح انت تجيبي تشارك اختي دي كيلو ولا ماشي ديوسا يودي صباح الطاس سبحان نهار شوت نتيزيت بسم الله بسم الله يزدا سبحان. مرحبا بكم اختي مش سقان المخمر زعما جدو سوا قمانيت ناتور جي خدا مني زات عزمخ زعما ماشي كاع هذا اخري كاع وحدس يفتشي كاع شنو رقطني فسوس على حسب مش انت على حسب مش صغات كنت سويت ما نشق بارطاجي دي كي شنت لا غوسات كي خنيشان من بعد كنيت على حسب نشنت ما تكون تطاسني خو تكون تشاني مري فاشتي دواي حري غني والسين نشقي فايده سبحان بارطاجي ديك يوم لا غوسات نيشان مش تسكر ايوا مني ان شاء الله هذاكم يعجب ما يعجبكم الجميجه معافاكم وذيت التمشه ومني خورتنا ان شاء الله. بارك الله فيكم شكرا اتصل فيديو ناني جديد ان شاء الله بسلامه.